السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده حل العرض ماندي نايت رو على نتفليكس بشكله الجديد. زي ما انتم شايفين اللوجو بتاع عرض الرو اتغير، وده اول عرض رو في السنه 2025 واول عرض رو على نتفليكس. فكل سنه وانتم طيبين، وان شاء الله 2025 تكون افضل من 2024. بس قبل ما نبدا في تحليل العرض ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناه لو مش مشتركين، وتعملوا لايك للفيديو. ويلا بينا نبدا في العرض اللي بدا ببرومو او انترو من تريبل اتش بيتكلم عن التاريخ طبعا وتاريخ الشركه والدبليو دبليو اي. وبعد كده شفنا الستاره وقعت وشفنا تريبل اتش في الحلبه رحب بالناس وقال لهم اهلا بكم في عرض الرو واهلا بكم في عهد نتفليكس، ذا نتفليكس ايرا. بعد كده نشوف اول حد يدخل للحلبه هو ذا روك، عوده ذا روك. كان في كلام انه هو هيرجع، رجع فعلا ذا روك ودخل الحلبه وشكر قال انا عايز اشكر كودي رودز اللي شال الشركه على ظهره الفتره اللي فاتت. وبعد كده قال عايز اشكر رومان رينز، وبعد كده شكره. شفناه قال في الاخر الليله دي هي بدايه عهد جديد في الدبليو دبليو اي او في عرض الرو. ورومان رينز هيلاعب سولو سيكوا الليله دي في ماتش، فانا هتفرج على الماتش ده بنفسي. وحسيت ان ذا روك موجود الليله دي كمدير للشركه مش كمصارع. حسيته اكتر ان هو يعني واخد المنحى الدبلوماسي في كل حاجه، حتى نزل حضن كودي رودز اللي كنا بنقول ممكن يلعبوا في راس المنيا. فيعني حاسوا النهارده ذا روك موجود بشكل اكبر حامل اسهم لشركه دبليو دبليو اي. بعد كده نروح لماتش على زعامه القبيله ما بين سولو سيكوا ضد رومان رينز. شفنا ماتش جامد ما بينهم، استخدموا فيه السلم الحديد وكراسي وترابيزات وعصي. بصراحه كان ماتش جامد بينهم. شفنا في الاخر رومان رينز بيرمي سولو سيكوا على ترابيزه بيكسرها عليه وبيثبت، لكن جه تونجا لوا سحب رجل الحكم وخلاه ما يعدش على سولو سيكوا. دخل بعد كده جيكا فاتو ضرب رومان رينز، وشفنا سولو سيكوا بيعمل سامون سبايك على رومان رينز وفي الاخر بيعد على رومان، لكن في الاخر قدر رومان رينز ان هو يفك التثبيت. بعد كده دخل سامي زين وجاي اوسو علشان يساعدوا رومان رينز وضربوا جيكا فاتو وتونجا لوا. وبعد كده ضربوا سولو سيكوا، لكن شفنا رومان بيعمل له سبير وبيثبت، لكن طبعا ما فيش حكم يعد. فعقبال الحكم جديد او حكم غيره جه كان قدر سولو سيكوا ان هو يفك التثبيت. بعد كده نشوف كيفن اوينز بيدخل او بيتدخل في الماتش وبيعمل ستانر لرومان رينز علشان يقول لي سولو سيكوا ثبته. سولو يثبت رومان، لكن قدر في الاخر رومان رينز ان هو يفك التثبيت. كمل كيفن اوينز ضرب فيه رومان رينز لحد ما دخل كودي رودز يضرب فيه كيفن اوينز، والاثنين خرجوا بره المنطقه او الارينا. وشفنا في النهايه رومان رينز بيعمل 2 سبير لسولو سيكوا وبيثبت وبيفوز بلقب زعيم القبيله الوحيد. وبعد الماتش طلع بول هيمن وماسك طبعا الاولى فالا. وبعد كده شفنا دخول ذا روك وخد الاولى فالا من بول هيمن ولبسها لرومان رينز وسلم عليه وحضنه. فزي ما قلت لكم ان ذا روك النهارده يعني حاضر بشكل دبلوماسي مش كشكل مصارع، لاني حاسه ان هو يعني جاي كمدير للشركه مش اكتر. لكن اخيرا خلاص رومان رينز خد اللقب اللي هو يعني كان مستحوذ عليه اصلا من زمان وهو زعيم القبيله، بس بقى هو الوحيد. والدور دلوقتي على سولو سيكوا انه يعترف برومان رينز. فهل ايه اللي يحصل في البلاد لاين الجديد الفتره الجايه؟ ما نعرفش لسه ايه اللي يحصل، لكن اعتقد ان هم يعني بشكل او اخر هيتفككوا مع الوقت. بعد كده نشوف لقاء مع نيو داي. بيقولوا ان احنا قلنا لتريبل اتش ما نلعبش النهارده، احنا المفروض كنا هنلعب ماتش، لكن قلنا له ان احنا مش عايزين نلعب علشان لوس انجلوس ما يستحقوش ان هم يشوفوا نيو داي. وطبعا الجماهير عماله بتصفر ضدهم صفارات استهجان. اعلنوا بعد كده خلاص بشكل رسمي ان الرويال رامبل 2026 هيكون موجود في السعوديه، وطبعا هيتلعب في شهر يناير. فدي خطوه كويسه جدا بصراحه، اول مره في التاريخ تحصل ان الرويال رامبل يخرج بره امريكا فهيروح للسعوديه. وبصراحه يعني بشجع او يعني بحيي السعوديه على اللي عملته الفتره اللي فاتت، وقدرت ان هي تحصل على عرض كبير زي ده هيبقى عندها في السنه الجايه. فمتحمس جدا من دلوقتي، يعني احنا لسه قدامنا سنه كامله، بس متحمس جدا من دلوقتي للرويال رامبل السنه الجايه اللي هيكون في السعوديه، هيكون اكيد بشكل مختلف. بعد كده نروح لاول طريق اعتزال جون سينا. دخل جون سينا وسط يعني صوت الجمهور العالي ودخل الحلبه وقال ان اول مره في التاريخ
ان WWE تتذاع مباشر على العالم كله او في العالم كله يشوفها مباشر. وقال ان كان ليها ذكريات كتيره جدا في لوس انجلوس، وعشان كده حبيت ان هي تكون اول مدينه اودعها في طريق في طريق اعتزالي. طبعا قال ان ناس كتير بتسال الفتره اللي فاتت انا هلاعب مين، ويا ترى هيكون اخر ماتش ليا في ديسمبر ضد مين. وقال في ديسمبر، يعني اخر ماتش جون سينا مش هيكون في راس المنيا، هيكون في ديسمبر. دي يعني معلومه عرفناها من جون سينا نفسه الليله دي. المهم قال ان الناس بتسال هل جون سينا هيقدر يكسب اللقب رقم 17 بالنسبه له ولا لا. انا بالنسبه لي ما اعتقدش ان هي هتحصل، لاني انا بقالي اكتر من 2000 يوم ما كسبتش ماتش، والموضوع ده ما اعتقدش انه يحصل ومحتاج معجزه. لكن ممكن عشان اوصل اصلا ان انا العب على ماتش بطوله، محتاج ان انا اكسب ماني ان ذا بانك او اليمينيشن شامبر او الرويال رامبل. فقال طب انا ثواني، ما في فكره، طب ما انا ممكن اخش الرويال رامبل طالما اخر رويال رامبل ليا، والعب في الرويال رامبل واكسبها كمان علشان اقدر اوصل للهدف بتاعي. حبيت جدا البرومو بتاع جون سينا، ان هو يعني ما كانش عنده معلومه وجه قالها لنا وخلاص، لا حسيت ان هو زي ما تقول بيفكر معانا الجمهور، فاكنه مدخلنا معانا في تفكير ايه اللي يحصل الفتره الجايه، وبيسال طب نعمل كذا طب نعمل كذا. فحبيت النقطه دي جدا في جون سينا. وطبعا يعني هو على المايك ممتاز بالنسبه لمهاراته على المايك. فكده خلاص اعلن جون سينا رسميا ان هو هيكون متواجد في رويال رامبل 2025، ويعني هدفه الاساسي ان هو يكسب الرويال رامبل علشان يلعب على لقب. طيب بالنسبه هل جون سينا ممكن يكسب لقب ال 17؟ اعتقد انه ممكن يعملها لسبب واحد. قبل ما نعرف ان هو هيعتزل في ديسمبر كنت هقول لك لا بنسبه 100%، لان كنا عارفين ان هو هيعتزل في راس المنيا، وعلشان جون سينا يكسب لقب عالم لازم يكسبه في راس المنيا. فازاي هيكسب لقب عالم في راس المنيا وهو هيعتزل في راس المنيا؟ فما كانش هينفع. لكن اللي قالوا النهارده ان اخر ماتش ليه هيكون في ديسمبر، فكده ممكن يكسب عادي لقب عالم في راس المنيا ويفضل معاه لحد ما يخسروا في ديسمبر. ده اعتقد منطقي. فاعتقد ان جون سينا هيكسب لقب عالم. لكن هيكسب انهي لقب عالم؟ طبعا جون سينا احنا عارفين ان هو بيبي فيس طول عمره. حاليا كودي رودز معاه لقب، وطبعا كودي رودز فيس، فما اعتقدش جون وكودي رودز الاثنين فيس هيقابلوا بعض على لقب. ممكن جون سينا يلاعب جونتر لان جونتر هيل، فممكن نشوف جون سينا ضد جونتر في راس المنيا، ونشوف جون سينا بياخد لقب العالم الوزن الثقيل من جونتر. فيعني كل ده لسه كلام احنا بنقوله بنتوقعه، ما نعرفش اصلا مين اللي هيكون البطل ساعتها في راس المنيا، لكن دي توقعاتي يعني من دلوقتي. تتخيلوا ممكن لوجان بول اساسا يطلع جون سينا من الرويال رامبل؟ يعني ممكن هو اللي يقصيه. ده لو حصلت يعني لوجان بول من هنا لحد ما يعتزل هيفضل يعني واخد هيت جامد من الجمهور. بس حبيت ارمي فكره كده يعني في النص، يعني ممكن جون سينا ان هو ما يكسبش او حاجه. لكن بالنسبه لي انا شايفه بصراحه ان هو يستحق يكسب. اي نعم في شباب كتير يستحقوا الرويال رامبل، لكن لو دي الطريق الوحيد ان هو يكسب لقب عالم رقم 17 بالنسبه له فليه لا. لكن لو في طريق تاني يقدر يعمل بيه كده، اتمنى طبعا ان الرامبل يكون يفوز بيه شباب صغيرين افضل. وبعد ما جون سينا خلص شفنا برومو على طول من لوجان بول، وده اللي يعني خلاني افكر في ان لوجان بول ممكن يقصي جون سينا في الرامبل. يعني فكره جت في دماغي كده. لوجان بول قال ان دي بدايه عهد لوجان بول، وشكله ناوي على سنه كبيره لوجان بول السنه دي. فهنشوف السنه دي هتكون بالنسبه له ايه. طبعا كان لوجان بول كمان قاعد في وسط الجماهير. بعد كده نروح لماتش على لقب السيدات ما بين البطله ليف مورجان ضد ريا ريبلي. شفنا طبعا خلال الماتش دومينيك ميستيريو وراكيل رودريجيز بيحاولوا يساعدوا ليف مورجان، لكن في النهايه شفنا 2 فينش من ريا ريبلي على ليف مورجان، وثبتت ليف وكسبت في الاخر ريا ريبلي الماتش، وخدت لقب السيدات وبقت بطله السيدات ريا ريبلي. بعد الماتش ما خلص شفنا دومينيك ميستيريو بيطلع الحلبه وبيمد ايده عايز يحضن ريا ريبلي، راحت ضرباه وعملت له الفينش. تحس ان دومينيك ميستيريو اكسسوار مع لقب السيدات، يعني ايا كان هيروح مع مين هو معاه مش فارق معاه مين اللي ماسك لقب السيدات. نشوف بعد كده ريا ريبلي خرجت من الحلبة وهي خارجة في طريقها ان هي تخرج بره، فشفنا عودة اندرتيكر، ومحدش كان متخيل او متوقع ان ممكن حاجة زي دي تحصل. دخل اندرتيكر بشخصية ذا امريكان باد اس ولف حوالين الحلبة بالموتوسيكل بتاعه وسلم على ريا ريبلي. فهو مش جاي النهارده يتكلم، هو بس عايز يظهر في العرض.
وعلشان برضو يعني يحط ريا ريبلي اوفر مع الجمهور اكتر في الفتره الجايه. طبعا ريا ريبلي تستحق اكيد ان هي تفوز باللقب، وكلنا كنا عارفين ان ليف مورجان لو هتخسر اللقب هتخسره لريا ريبلي علشان ريا تاخد حقها منها. بعد كده نروح خلف الكواليس، لقاء مع ادم بيرس اللي كان بيتكلم مع بيلي. فشكل ادم بيرس وبيلي بيجهزوا حاجه كبيره لعرض رو. نشوف جه الفا اكاديمي، فريق الفا اكاديمي. طبعا شات جيبل قال لي ادم بيرس انا دمرت اوتس والفا اكاديمي، فانا محتاج اي حد لوتشادور العبه الاسبوع الجاي. فادم بيرس قال له انت متاكد؟ قال له اه. فاعتقد ان كده خلاص بنتا هيرجع او هيجي WWE الاسبوع الجاي وهيلاعب تشات جيبل في الماتش الاسبوع الجاي. فلان كمان اصلا يعني شفنا في العرض فيديو تشويقي، شفنا الماسك ومكتوب جوه القناع بنتا بالمختصر العريض، يعني هو ظاهرينها عادي. فخلاص كده اتاكدنا ان بنتا هيرجع الاسبوع الجاي وهيلعب ضد تشات جيبل. بعد كده نشوف لقاء مع زاميز اللي بيقول ان جون سينا لعب في رويال رامبل قبل كده، فايه الجديد؟ جاله كارين كروس وقال لزاميز احنا مع بعض ولا لا، علشان عايز اعرف قبل ما نلاعب وايت 6 لان احنا كده هنلاعبهم. فزاميز قال له لا. فشفنا في الاخر كارين كروس بيخلي زاميز يوافق ان هو يلعب معاهم بالغلط وهو مسك في كلمه وخلاص ومشي. المهم في الاخر شفنا جليتش بيحصل من وايت 6 اثناء ما هم بيتكلموا. بعد كده نروح لماتش ما بين جاي اوسو ضد درو ماكنتاير. شفنا جاي اوسو بيدخل مع ترافيس سكوت، وشفنا في النهايه درو ماكنتاير كان عايز يعمل كليمور لكن جاي اوسو فوتها وعمل لدرو ماكنتاير تثبيت سريع وكسب جاي اوسو الماتش في النهايه. كان ماتش كويس جدا بينهم. بعد كده نشوف برومو من جونتر بيقول ان ده عهد جديد للكل بس مش ليا انا، لاني انا اللي انهي على كل املهم لان انا البطل. بصراحه كلام كبير جدا من جونتر، وهو يقدر يقول كده ويعمله فعلا لان جونتر قادر ان هو يعمل فعلا الكلام اللي بيقوله. بعد كده نشوف خلف الكواليس لقاء مع الكوميديان فلافي. فجه نيو داي وقالوا له انتوا ازاي بتعملوا يعني لقاء معاه ومدينه وقت من العرض واحنا مش عارفين نتكلم عن اللي حصل مع بيج اي. فجه الفا اكاديمي ووقفوا مع فلافي ومشيوا معاه. النيو داي محدش طايقهم تماما، سواء اساطير او مصارعين حاليين او ايا كان او حتى مذيعين، محدش طايقهم في WWE حاليا. بعد كده نشوف خلف الكواليس بول هيمن بيقول لرومان رينز انت اخيرا عملتها ورجعت، فعايزين نحتفل علشان العالم كله يعترف بيك، اعمل كده امتى؟ فشفنا رومان رينز بيقول له يوم 27/1 وقفلوا الباب وراهم، وشفنا مرسوم او مكتوب على الباب لوجو لعبة WWE 2K25. فهل ممكن يوم 27/1 يبقى في اعلان للعبة او ممكن يعلنوا عن البوستر بتاع اللعبة او الغلاف بتاع اللعبة؟ فهنشوف ايه اللي هيحصل يوم 27/1، بس اكيد هيحصل حاجه خاصه ب 2K 2025. واستنوا اللعبه ان شاء الله، يعني هنزلها على القناه اول ما تنزل باذن الله. بعد كده نشوف لقاء مع ريا ريبلي بتقول ان انا اخيرا خلصت من ليف مورجان واللي كانت بتغش في كل ماتشاتها، لكن لما ما لقيتش حد ان هو يساعدها خسرت الماتش. وكان واقف جنبها طبعا دايمن بريست قال ان انا هلاعب فين بالر الاسبوع الجاي ماتش ستريت فايت. بعد كده نشوف عوده هالك هوجن ومعاه جيمي هارت، وقال ان انا كنت مع تاج تيم قبل كده كتير زمان في خلال ال 40 سنه في مسيرتي في WWE، لكن الليله دي WWE معاها تاج تيم وهو نتفليكس. كان بس عايز ان هو يظهر مش اكتر. وطبعا شفنا الجمهور يعني بيعملوا صفارات استهجان ضده لكذا سبب، ممكن لان هو يعني عنصري، او ممكن السبب الثاني لان هم في LA او لوس انجلوس في طبعا ولايه كاليفورنيا الولايه الديمقراطيه. فطبعا هالك هوجن كان واقف مع ترامب وكان بيتكلم كلام وحش عن كامالا هاريس، فاعتقد ان هم ممكن برضو ده جزء من السبب ان هم مش طايقينه يعني في لوس انجلوس. واعلنوا ان ذا روك هيكون موجود في NXT الليله دي، وطبعا عرض الروك جاي هيكون ماتش لقب القارات للسيدات، هيحدد مين اللي هيفوز باللقب ما بين لايرا فالكيريا ضد داكوتا كاي. وعرض الروك جاي برضو في ماتش ما بين شيمس ضد لودفيك كايزر، وماتش ما بين تشاد جيبل ضد خصم مجهول لوتشادور، واعتقد ان احنا طبعا عارفين هيكون بنتا. وماتش ستريت فايت ما بين داميان بريست ضد فين بالر. فعرض الروك جاي برضو كويس، لكن اكيد مش هيكون بنفس قوه العرض ده. بعد كده نروح للمين ايفنت، ماتش ما بين سيث رولينز ضد سي ام بانك. شفنا ماتش ممتاز ما بينهم الاثنين. شفنا في نهايه الماتش سوبر بليكس من سيث رولينز على سي ام بانك، لكن بعدها سي ام بانك عمل 2 GTS على سيث رولينز وقدر في الاخر يثبت ويفوز سي ام بانك بالماتش. وانتهى عرض الرو على كده.
هل تفتكروا ان خلاص كده عداوه سي ام بانك وسيث رولينز انتهت؟ والمفروض تكون انتهت بصراحه، لان اعتقد ان سيث رولينز وسي ام بانك هيدخلوا الرويال رامبل وهيلعبوا فيه. ما اعتقدش ان هم هيلعبوا بعض في الرامبل ماتش يعني فردي، وخصوصا ان سي ام بانك هو اللي فاز النهارده. فاعتقد ان يعني دي المفروض تكون نهايه للعداوه بينهم، لكن لسه برضو هنشوف ايه اللي هيحصل الفتره الجايه. عرض النهارده بصراحه افضل عرض في السنه، احنا لسه اول عرض في السنه من عرض رو، وهو يعتبر افضل عرض في السنه. ما اعتقدش انه حاجه هتعديه من عروض اسبوعيه في السنه دي، لكن هنشوف ايه اللي هيحصل السنه دي. السنه لسه طويله. بصراحه تقييمي للعرض هو 10 من 10. اكتبوا لي تحت في التعليقات تقييماتكم بالنسبه لي العرض من 1 ل 10. متحمس جدا للرويال رامبل، العرض المفضل بالنسبه لي، يعني هو العرض الشهري المفضل بالنسبه لي حتى اكتر من راس المنيا، رغم ان راس المنيا هي اكبر عرض في السنه، بس بالنسبه لي الرويال رامبل هو المفضل. فمتحمس جدا للرويال رامبل الجايه، وان شاء الله نكون يعني نشوف ماتشات بيعلنوا عنها الفتره الجايه في الرامبل هتحصل في رويال رامبل. وطبعا هنبتدي نشوف في الفتره الجايه ناس طبعا بتقول ان هي هتدخل في ماتش رويال رامبل، زي ما شفنا النهارده ان جون سينا اعلن المشاركه. كان عرض النهارده ممتاز، وما اعتقدش انه يتكرر تاني. فبس ده كان كل اللي عندي الفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك، وتعمل لايك الفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.